من جنوب العراق، من مدينة البصرة الفيحاء، شركة مرابع العراق الخضراء انطلقت، ومنذ اليوم الأول قدمت خدمات عالية الجودة لتعزيز ثقة العملاء ودعم سياستها الطموحة للارتقاء والتطور المستمر. منذ عام 2005 وشركتنا تقدم كل ما هو جديد لكبرى الشركات العالمية في قطاع النفط والغاز. شركة مرابع العراق الخضراء متخصصة في المقاولات العامة والتجارة والنقل والخدمات الهندسية والنفطية، وبالإضافة للأنشطة مع الدوائر الحكومية في البصرة، عقدت وتعقد الشركة عقوداً مباشرة مع معظم شركات النفط والغاز، وعقوداً مع شركات دولية تعمل في مجالس البحر فيها. نحن في مرابع العراق نسعى دائما لنكون في الصدارة من بين الشركات الأولى، وحقيقة هذا ما حصل بالفعل منذ تأسيس شركتنا، ونحن في تطور دائم. فريق شركة مرابع العراق الخضراء فريق شبابي طموح، لطالما سعى إلى التميز في العمل والدقة في التصميم لتقديم منتجات ذات جودة عالية والتزام تام بتنفيذ المشروعات في جميع الظروف، ووفقاً لجداول زمنية أعدها موظفون فنيون. أنا وفريقي فريق المرابع، هذا الفريق المتميز، استطعنا رغم الظروف المحيطة بنا أن نحقق الكثير وأن نحصل على الكثير من شهادات الشكر وشهادات التقدير. حقيقة فريق مرابع العراق فريق متميز، أخذ على عاتقه التغيير وبالفعل استطاع أن يغير. شركة مرابع العراق الخضراء حاصلة على شهادة الإيزو، وتلتزم بجميع متطلبات نظام الإدارة المتكاملة والصحة والسلامة والبيئة، ولا تستهدف السوق المحلية فحسب، بل تهدف لتوسيع أعمالها وأنشطتها للمساهمة في السوق العالمية، مع شعار رفعته في هذا العام عام 2020 بأن يكون عام الارتقاء. هذا العام 2020 أسميناه عام الارتقاء، وكل أمل أن نرتقي لنكون من الشركات العالمية، الشركات المنافسة على المستوى العالمي.